السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في إي تعليم ومع مبادرة الإعلاميات للجميع. في هذه المداخلة سنتعرف على دور le panneau de configuration. هاد le panneau de configuration باش نشوفوه في الويندوز او باش نحصلوا عليه كنديبلاسيو او كنوجهوا الفأرة la souris سميتو لهذا الجانب الايمن وكنبقاو هابط لتحت، كتخرج لنا هاد la barre، كنكليكيو على paramètres، من بعد كنمشيو لل panneau de configuration وهكذا كيتافيشنا le panneau de configuration. هاد le panneau de configuration شنو الدور ديالو؟ هو le paramétrage de l'ordinateur، يعني الا بغينا ال réglage ديال الحاسوب، يعني ال réglage بحال داك ال réglage ديال اللي موجود على مستوى الهواتف. هنا ال réglage ديال الهاتف هو هذه ديال الحاسوب، هو le panneau de configuration. منين كنفتحوا le panneau de configuration كيتافيشي لينا هادشي. اول groupe d'options كاين le système et sécurité، يعني كل ما كيتعلق ب le système d'exploitation والحماية و la sécurité ديال الحاسوب. الا دخلنا ليها le centre de maintenance، يعني ال PC من كيوقع ليا، من كيتبلوكا اولا كيوقع فيه شي اشكال ولا شي حاجة ما بغاتش تخدم، كيمكن ليا نجي ندير هنا نفيريفيي، كنكليكي على vérifier et résoudre le problème, vérifier l'état de l'ordinateur et vérifier et corriger, voilà, et résoudre le problème. الا كان شي problème قدر يعني هو سهل كيمكن يحلو، يعني بلا ما كنلجا لا انني نفورماتي لا انني ندي عند technicien لا والو. كاين هذا le pare-feu ديال الويندوز. هذا le pare-feu هو مهم جدا، هذا خصو يا اما تاكتيفي يا اما désactivé، ولكن خصنا ناكتيفيو. علاش؟ لان le pare-feu كيف ما موجود على مستوى الصوره، كاين صور وكاين الانترنت، يعني كيحمينا من الانترنت. تصوروا على ان le pare-feu كيحمينا تقريبا من 90% من les virus اللي ممكن يجيونا من الانترنت. هو بمثابه، نعطيكم مثال، بمثابة عندنا الحاسوب ديالك هو واحد الفيلا، وهاد pare-feu هو داك السور اللي دار بالفيلا. يعني داك السور ولو انه قصير كيحمينا من اننا من الحيوانات ما يدخلوش، مثلا الابقار، الدجاج، ربما كيحمينا من بزاف ديال الحويجات اللي ممكن يعني يصيبوا الحاسوب ديالنا. لكن من طبيعة الحال هذاك السور ممكن ينقزوا واحد الشفار، ممكن ينقصوا واحد. اذا هنا ديك الساعة كيجي الدور ديال العساس. العساس بالنسبة للحاسوب هو l'antivirus، يعني باش نفهموا شوية هاد المسائل. اذا هذا ال pare-feu هو مهم جدا، خصنا نخليوه، خصنا من كنكليك عليه بحال هكا خصو يكون activé، donc خصو يكون connecté. donc هنا voilà، hop، voilà، activer ou désactiver. هنا le pare-feu ويندوز خصو يكون activé، خصو ضروري يكون activé. donc هادي خصنا نفيريفيوها في الحواسب ديالنا. هنا système، هاد ال système كتعطينا المعلومات مثلا على الحاسوب. مثلا ملي كنكليكي هنا كتعطينا كل ما كيتعلق به، la RAM، le processeur، كذا، معلومات على le système. هنا l'alimentation، يعني واش بغيت économiser. هنا les options اللي متعلقين ب la batterie، واش بغيت نستعمل le utilisation normale ولا utilisation d'énergie économie، voilà، l'économie de l'énergie. donc على حسب احنا شنو بغينا. هنا هذه نسيت، هذه دزت عليها. update ويندوز هما les mises à jour، يعني بالنسبة للناس اللي ما شاريينش الويندوز، يعني غير piraté ولا شي حاجه، خصو يديزاكتيفي هاد l'option. علاش؟ باش ما يبقاش، لان ملي كيمشي يدير les mises à jour كيمشي عند مايكروسوفت وكيقول لهم بغينا ال mise à jour، وانت تستعمل واحد يعني كتمشي تدير ال mise à jour ديال واحد ال système اللي اصلا هو يعني n'est pas en règle، فكيبقى يعطيك اشكالات، يقول لك votre ويندوز n'est pas activé. Donc يعني بالنسبة parfois كيحتاج بزاف ديال الوقت باش يتابليكي ديك les mises à jour. Donc اللي ما محتاجش ليها donc كدير لها désactiver وكتخرج من باب. هنا l'historique des fichiers، donc si vous voulez enregistrer، voilà، enregistrer des copies ديال les fichiers، هادو يعني متعلقه ب les fichiers. هادي مهمه، هاد chiffrement lecteur BitLocker، يعني هذه مهمة بزاف بالنسبة بحال دابا على مستوى الحاسوب كيمكن لنا نقسموا ال disque dur، نديرو جوج les partitions، يكون C و D. Alors الا بغيت ندير نبروتيجي ب mot de passe، كنجي كندير هاد، تنجي لهنا كنكليك هنا. Donc انا عندي disque واحد، الا درت activer le BitLocker، ça veut dire يعني حتى واحد ما يدخل ليه. تندير ليه mot de passe، يعني sécuriser avec un mot de passe. يعني ملي غنكليكي هنا غيقول لك insérer un mot de passe. ملي غت insérer un mot de passe، من بعد الا ما عندكش ديك ال mot de passe ما غتدخلش لداك le lecteur. هذه مهمة جدا. Donc l'espace de stockage, c'est gérer les espaces de stockage. إلا بغيت نزيد une autre partition, une autre partition. Donc ajouter des fonctionnalités à Windows, إلا بغينا نتيليشارجيو شي حاجة. Outils d'administration, donc libérer de l'espace, défragmentation. هادشي يعني شوية ديال بالنسبة للناس اللي كيعرفوا شوية défragmentation ديال les lecteurs. Donc انا بالنسبة ليا يعني بنادم يعني هذه اطلالة على هاد les options ديال le système et sécurité. نمروا دابا لاي حاجة عندها علاقه، donc اي حاجة عندها علاقة بال système d'exploitation، ب la sécurité، غنلقاوها على مستوى système et sécurité. اي حاجة عندها علاقة بالانترنت، بال réseau، غنلقاوها réseau et internet. Donc هنا كيمكن ليا نشوف les centres de réseau et de partage، يعني هنا متعلقه c'est الا بغينا نزيدو بالنسبة ل une nouvelle connexion، الا بغينا ندخلو لواحد ال réseau local مثلا، ولا l'option ديال الانترنت، se connecter à internet ou résoudre les problèmes ديال الانترنت. مثلا كليكينا هنا كنلقى راسي يعني كيعطيك les paramètres. كنمشيو لل connexion وكنديرو paramètres de réseau. هذا بالنسبة للناس اللي تيستعملوا les proxys. Donc حنا بالنسبة لنا centre de réseau، اي حاجة متعلقه، يعني من تشوفوا contrôle panneau de configuration، تشوفوا réseau et internet، c'est حاجة متعلقه ب les réseaux وب le réseau internet. هنا بالنسبة لل matériel et audio، هنا دي زوينة لان علاش؟ كنبغيو نخدموا une imprimante، يعني pour ajouter une imprimante، configurer une imprimante. بالنسبة les souris كذلك. بالنسبة للصوت، ajuster le système ديال الصوت، ممكن هنا نشوف شنو نحبس شنو. يعني كنلقى راسي parfois الصوت انا داير le haut-parleur، هو ما خدامش في le haut-parleur. كتقدر تلقى تجي تلقى هادي راها مبلوكيا. Donc هنا اي حاجة اللي ما كتبانش ليا على مستوى هنا la barre de tâches، ممكن ندخل ال panneau de configuration، نشوف plus de détails في les options اللي كاينين على مستوى يعني le son هنايا. بالنسبة كذلك l'affichage، يعني بغيت les éléments يبانو كبار ولا صغار. localisation، واش هنا يعني واش activer انهم يعرفوا لي la localisation ديالي فين انا كاين. Donc هنا انا je désactive هادو، يعني ما بغيتهمش يعرفوني فين كاين. Donc هنا كتخليها ويندوز، يعني بالنسبة لشركة ويندوز كتشوف مكونيكتي كتعرفك راك في اين بلاصة exactement. هذا فيما يتعلق هنا كيف قلت لكم ال matériel. Donc si je veux ajouter une imprimante ولا شي حاجه، gestionnaire des périphériques، على مستوى يعني هاد على مستوى هاد ال groupe d'options اللي هو réseau. هنا ملي كيكون واحد l'équipement، واحد مثلا واحد ال logiciel ما خدامش مزيان او لا هادي، donc تنجي باش ندير ليه le driver باش ناكtualiser ليه le pilote ديالو. Donc هذا فيما يتعلق ب le matériel et audio. بالنسبة لل programme، هنا programme، c'est le programme qui sont installés au niveau ديال الويندوز. وهنا اللي كيهمنا les par défaut نخليهم. كنمشيو سميتو اللي قدرت تهمنا هي désinstaller un programme، يعني الا بغيت نديزانستالي un programme، donc كنكون على مستوى هنا ال panneau de configuration، كنكليكي على programme وكندير désinstaller un programme، وهكذا كيمكن ليا نديزانستالي un programme. Donc من كنختار واحد le programme وكنبغي نحيدو من على مستوى يعني من ال PC ديالي، كنكليكي عليه بحال هكا، كندير désinstaller ou modifier، وكنتبع يعني les étapes ديال la désinstallation. Donc كندير suivant، par exemple هادي désinstallation، voilà، هكذا كنكون قمت بالعملية ديال désinstallation. هنا كذلك كاين modifier، ça veut dire الا بغيت ندير une réparation، يعني شي logiciel ما خدامش مزيان. Donc هذا فيما يتعلق بهاد les groupes. Donc شفنا système، sécurité، réseau et internet et matériel et audio et programme. Donc هكذا كتنتهي الحصة الاولى من le panneau de configuration. في الحصة المقبلة غنشوفوا ce qui reste بالنسبة لهاد les options اللي موجودين على مستوى le panneau de configuration. دمتم في رعاية الله وحفظه، السلام عليكم.